مساء الخير، ازيكم يا حبايبنا؟ عاملين ايه؟ لو اول مره تشوفيني يا اختي انت وهي، ما تنسيش تحطي لنا لايك، تشتركي عندنا، توصلينا الملايين كتير. وكل سنه وانتم طيبين، عيد سعيد عليكم. النهارده بقى يوم الدلع، يوم الشهيسه، احلى يوم النهارده. لبسنا بقى ونزلنا عندي. بصوا يا جدعان، ما خليكم معانا في الفيديو اهوت. رحت كوافير ومكرمه. بصوا يا جدعان، دلوقتي احنا بنعمل تنظيف للبشره. طبعا البشره متدمره جدا عشان بقالي كتير ما عملتش تنظيف من ساعه ما حملت. فمسكتني بقى يا جدعان ام مكرمه. بصوا يا جدعان، هنسيب لكم البيج بتاع الصفحه بتاعتها، خشوا عامله لكم اسعار تحفه. يعني بصوا، تنظيف البشره اللي انتوا شايفينه دوت تنظيف عميق جدا جدا ب 60 جنيه. في غيرها بيعملوا ب 200 جنيه و 250 جنيه، فهي عامله اسعار روعه روعه. فاستغلي وروحي. هسيب لكم رقم تليفونها دلوقتي. فاستغلي، البسي كده بسرعه وخدي لك توك توك، هي في شبرا الخيمه، وروحوا ظبطوا الدنيا. هنسيب لكم البيج بتاع صفحتها وعنوانها في الاول، تعليق مثبت كده، وتروحوا وايه تظبطوا نفسكم قبل ما الحاجه تغلى. هي اسعارها صراحه روعه جدا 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 جدا، وحاجاتها حلوه. يعني ظبطت الدنيا، ظبطت لي وشي، شالت لي البذور السوداء، ونضفت بشرتي من الدهون ومن الحبوب، من كل حاجه. بصوا يا جدعان، خلت بشرتي كبشره البيبيهات بقى، فاهمين؟ خليتها ناعمه كده وحلوه بقى ولذيذه. خلتها جميله جدا. يعني يخش علينا العيد كده واحنا ايه، مبسوطين كده وبنفسنا وبحالنا، بكل حاجة حلوة. وكمان ظبطنا في شعرنا وفي حاجات كتير. واتفرجي على الفيديو كده اختي، وحط لنا لايك جميل. كل سنة وانتم طيبين، عيد سعيد عليكم. بصوا يا عمال، دلوقتي اللي بتعمله دوت، عارفه بتهيالي بتسحب الحاجات السوداء، البذور السوداء بالجهاز دوت. شفت الدهون ده؟ لا، ده شفت الدهون، صح، انا اتلخبطت فيه. وعمال تحط جميع الماسكات بقى، ماسك فواكه، ماسك كيوي، ماسك معرفش ايه. وفي الاخر بقى قفت اسمها يا جدعان البشره بتاعتنا، مش عارفه ميه ورد ولا ايه، وحاطط كولاجين وحاجات جامده جدا جدا. وب60 جنيه ولا اي حاجه، يعني تمن ما فيش اي حاجه خالص. دلوقتي بقى اسيب لكم الرقم بتاعها على الشاشه اهو. الرقم بتاعها اهوت، كلموها واتس ومكالمات وكل حاجه يعني. وممكن تجيلك لحد البيت، مفيش اي مشكله اهوت. يعني تجيلك البيت، يعني انت تتصلي بيها هتجيلك في كل حاجة عندها. عاملة كمان عروض جميلة جدا للشعر. لو انت بتعملي، انا عملت الهبة هتشوفوا دلوقتي معانا في الفيديو. عملت للشعر انا فيلر. الفيلر بتاعها رخيص جدا جدا جدا، بتهيألي عامل 1000 جنيه. ولو خدت صاحبتك معاكي بتعملك خصم، انتوا الاتنين 1900 و1800، بتهيألي في الحدود دي يعني. وجميل جدا. شعري كان بايظ من البروتين بتاع المره اللي فاتت، من سنه كنت عاملاه عند واحده تانية. فالصراحه ظبطت لي شعري، خدته جميل جدا، ناعم وحلو كده اهوت. دلوقتي بنعمل ايه بقى يا ام زينب؟ هحكي لكم على اللي بيحصل بقى فيا. هي حطت اول حاجه جهاز بخور كده اهوت، وقعدت تنضف بقى في البشره وتشيل البذور سودا بالابره. الابره دي بتوجعها جدا جدا جدا. وقعدت تنضف وتحط ماسكات وتظبط. وكان يوم جميل جدا والله العظيم. وهي ذوق وجميله. فانتوا روحوا لها والحقوا العروض، عندها عروض جامده جدا جدا. بنزلها لكم برضو العروض في مع الفيديو، فاهمين؟ يعني عروض حلوه استفادوا منها. رخيصة يعني، والله العظيم حاجاتها رخيصة جدا جدا. في حاجات يعني رخيصة جدا، وبتعملها من قلبها. يعني حاجات مش رخيصة بتعك يعني وربك يفك، لا بتعمل حاجات حلوة. دلوقتي هي بتعمل تنظيفة، حاطط زي كريم، هو ماسك طبعا، حاجة تفتيح للبشرة. وعمالة تعمل بالبتاعة دي صنفرة، والبخار شغال، وعمالة تنضف بقى صراحة. طلعتني عروسة. ما انا فعلا عروسة يا جدعان. في ايه؟ ما انا لسه عروسة جديدة بقى، فانا لازم ادلع نفسي. وظبطت شعري، عملته اسمه ايه فيلر. وكمان هروح لها كمان كام يوم، هعمل ميكرو في حواجبي. وهنعمل الضوافر اللي هي مش عارفه اسمها ايه كده، والضوافر اللي هي الجل ديت، هارد جل. وهنعمل كمان باديكير. فاحنا لسه عروسه جديده، ولسه يعني اول سنه مع جوزي، فانا لازم ندلعه بقى يا جدعان. لسه عروسه جديده، فعايزين بقى ندلع نفسنا وكده اهوت، ونظبط الدنيا يا جدعان. حط لنا اللايك بقى اختي انت وهي. مش عارفه ايه الماسك اللي هي حاطه له ده، ماسك الطمي المغربي، لا اما دهب، معرفش والله العظيم، انا معرفش في الحاجات ديت، فاهمين؟ فبتهيألي طمي مغربي، لاني هي قالت لي هنسيبه لحد ما هيجف. اول ما نجف خالص هي قالت لي هفركهولك وايه وهنشيله، فاهمين؟ اتفرجوا كده على الفيديو هيعجبكم باذن الله. وقوم انت كمان روحي، يعني ما تجيش تقولي انا متجوزه بقالي 20 سنه، متجوزه بقالي 18 سنه، ده ابني كبير. لا، انا ابني كبير وعادي، ولبست ورحت عملت نفسي وظبطت شعري، وهعمل ضوافري، وهنعمل كل حاجه. طبعا انت لسه فيك الروح طالعه ونازله كده اهوت. فانت اهتمي بنفسك، ما تشيليش الحمل على قلبك يا اختي كده. تفضلي تقولي انا لسه هروق الشقه، وبعدين هروح الكوافير، هعمل حواجبي، وانا لسه هعمل معرفش ايه. ما انت لازم بعد ما تخلصي شقتك تروح تعملي. وما شاء الله المحل كان زحمه عندنا في اليوم دوت. عاوزه اقول لكم ان انا قعدت عندها من الساعه 10، ماشيه ماشيه متاخره جدا. يعني كان ما شاء الله المحل عندها زحمه جدا جدا، واسعارها حلوه.
متناول ايد الجميع، يعني مش اظن تنظيف بشرة ب60 جنيه، يا بلاش. انا كنت عاملاه من سنة عندنا هنا في كوافير هنا، كان عامل 250 جنيه، فهي عندها ب60 جنيه، فهي جميل جدا. وانتوا شايفين البشرة عمالة تعمل فيها قد ايه، ممكن قعدت بتاع ربع ساعة 20 دقيقة في بشرتي، عمالة تنضف بيها بضمير الصراحة، بضمير جدا، لان أنا بشرتي كانت بقالها بتاع سنة ما عملتش تنظيف عميق كده. انا كنت بعمل اول كل 3 4 شهور، من ساعة ما حملت بقيت اكسل انزل اروح الكوافيرات وكده، فبقيت يا دوبك بغسل وشي عادي بالغسول بتاعي واحط اي مرطب واي ماسك وخلاص. فقلنا انه بادي بقى في العيد لازما ايه، ندلع نفسنا. طبعا انا عملت شعري بس ما صورتهوش، يعني شعري ما ينفعش يتصور، فهي كانت عاوزه يعني تصور اللي وهي بتعمل الترميم، فقالت تقول هنعمل لمين بقى يا ام زياد. فلقيت هبه بنتي معايا، فاهمين انتوا، فهبه مش محجبه، حبيبه محجبه، ما ينفعش تقلع وتعمل بقى في الفيديو. فهي بنتي كانت قاعده هتشوفه في شعر هبه دلوقتي، يعني بصوا شعر هبه بنتي اصلا كان متدمر، يعني ملولو وهايش واصلا خفيف وكده هو. فهي ظبطت لها شعرها وظبطت لي شعري، حطت لي انبوله كده، بتهيألي انبوله مش عارفه الكلوجين ولا ايه في شعري، عملت لي بيها شعري الاول، وبعدين حطت اللي هو الفيلر دوت، وظبطت الدنيا في الاخر بقى. دلوقتي بقى ايه يا جدعان، بنعمل الشفايف. حطت مورد الشفايف ده بيقعد 48 ساعة بالظبط، تحفة يا جدعان، وبيخليلك كده شفايفك مورده بقى. دخلنا على الرموش بقى اختي انت وهي، بصوا ايه ده، في رموش جميلة جدا. انا كنت عاملاها السنة اللي فاتت كانت وحشة جدا، وعيني لزقت وبعدها واحمرت. لا الصراحة ولا جالي حساسية من ان انا عاملاها كده بقالها يومين، جميلة جدا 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 ورخيصة بتهيألي. ابص انا هحط لكم القايمة وانتوا شوفوا الاسعار بإذن الله. دخلنا بقى في شعر هبه، بصوا يا جدعان شعرها متدمر جدا جدا، هو مش خشن ناعم بس تحسي ان هو هايش وكده. الواد بيعمل دوت جوز ام كرمه، يعني راجل محترم جدا جدا وكويس جدا، عمل شعر هبه. شوفوا معانا اخت، مش عاوزين نحرق الفيديو، بس وانتوا بتتفرجوا كده حطي لنا اللايك. كل سنه وانت طيبه، قومي البسي وانزلي وروحي لام كرمه، والله العظيم اسعارها روعه جدا جدا جدا. يعني مش عشان دعايه، لا الاسعار بتاعتها حلوه جدا، انتوا هتشوفوا الاسعار بنفسكم. هحط لكم القايمه وانتوا يعني قيموا بنفسكم الاسعار. قارني مثلا بين تنظيف بشرة عندك وهنا ب60 جنيه وتنظيف عميق جدا يعني جميل، ويقارني بين مثلا فيلر لشعرك في شعرك مثلا هنا بتعمله ب1000 جنيه، ولو انتوا اتنين هتعملوا لكم ب1800 باين في الحدود ديت او 1900 ولا ما فاكره. قارني بين هنا وبين هنا، وبتحط لك كمان امبوله اللي هي بتدي فيتامين للشعر. فقارني انتي الاسعار عندها والله العظيم جميله جدا. انا بقارن ليه، لان انا عامله السنه اللي فاتت كل الحاجات دي هنا في منطقتنا، كنت دافعه مبلغ قوي جدا جدا كده. بصوا يا جدعان حتى الماده بتاعه الفيلر وبيتنا، يعني حطيتها بالليل، تاني يوم قال له ايه تعالى عشان نفرد الشعر. بيكبس الشعر صح كده، قلتها غلط، لازم هو اللي بيكبسه، هو عمال لي شعر انا كمان. بصوا بقى بياخد خصله خصله وبيقعد، بصوا والله العظيم تعب معانا جدا جدا، يعني تسلم ايدك يا ابو كرمه، وربنا يخلي لك بنتك وابنك ويخلي لك المدام يا رب. بصوا قعد يعمل الهبه بكل ضمير بقى، بصوا بكل، حطوا لنا لايك يا جدعان، بالله عليكم تلبسوا وتروحوا في شبرا الخيمه، في شارع اسمه باين الحبيبي حاجه زي كده، اللي هناك يروح عندها جدا، لو في شبرا الخيمه ولو في الخصوص عندنا روحي والله العظيم. خدي توك توك ولا عربيه، انا باخد عربيه وتوك توك، ما بيكلفنيش 30 جنيه وانا نازله، بس عندها حاجات حلوه جدا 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 ونضاف، مش مثلا عشان اسعارهم نازله عن الناس تانية تبقى لا وحشه، لا كويسه، هي بتعمل عروض. هي قالت لي عشان الناس اللي هم الغلابه اللي مش قادرين يروحوا كوافيرات وكده، فيقدروا يروحوا يعملوا كل حاجه اللي هم عاوزينه، وعندها زبائن ما شاء الله، يعني مش هي فاهمين. مسك بقى شعر هبه يا جدعان، قعد يكبس فيه، لازما الفيلر يعني يكبس تكبيسه كويسه، وكمان حط لها امبوله بتالي كولاجين عشان ما يبوظش شعرها. انا اول مره اعمل اللي هي بصراحه، انا عملت السنه اللي فاتت بروتين بس بعيد عنكم، شعري كله كان متقطع وباظ وبقى خشن جدا وباظ جدا، في علم شعري كان ناعم قبل كده. فورت لها شعري، قالت لي شعرك الصراحه متدمر، فعملت لي فيلر. وكنت عاوزه اعمل صبغه، قالت لي نريح شعري مثلا 4 5 ايام وبعدين نعمل صبغه فيه عشان الشعر ما يبص، فاهمين. وعملت تنظيف للبشره كده، فاضل كذا حاجه هنصورها لكم باذن الله واحنا المره الجايه. بيكبس بقى دلوقتي في شعرها يا جدعان، عمال يدوس في شعرها. هي المكوه دي جميله جدا بس بتلسع شويه في فروه الراس، بس خليك تتنطر اللي ورا كده اهوت. انا عن نفسي والله كنت مستحمله بالعافيه منها، بس في الاخر بصراحه بتديكي نتيجه جميله حلوه، يعني بتديكي نتيجه في الاخر، في شعرك بيبقى جميل كده وناعم. يبقى فرحانه بشعرها، بصي كل شويه تمسك الحبه بتاعتها تقول ايه ده ناعم، ايه ده ناعم. انا اللي بصورها بتقول لك، وكانت مبسوطه جدا جدا جدا. هتقولوا عملت اللي هبه ايه وحبيبه، لا هي كانت عاوزه تصور لحد شعره، فحبيبه لابسه الحجاب فاهمين، ما ينفعش تعمل هبه مش محجبه طفله، فهي عاوزه تطلع شغلها على حد،
فهي لازما زي ما انا هستفاد منها هي كمان تستفاد، فاهمين؟ وبعدين شعر هبه مش هايش زي هبه والكلام دوت، فهي عاوزه داعيه. وشعري انا دافعه فلوسه، هبه مش دافعه لها فلوس، فاهمين؟ فانا بقول لكم على الشغل ده شغلنا، هي هتستفاد واحنا هنستفاد برضه. وتحطوا لنا لايك يا اختي وتشتركي عندنا، تفعلوا الكل حلفه كمان دي، تفعلوا الكل، تدوسي على علامه الاشتراك اللي هي الحمراء. اول حاجه هتفعلي نص نص، وبعدين تشغلي بقى الجرس كله عشان يوصلك اي حاجه جديده باذن الله ننزلها، سواء روتين طبخ، فلوجات في الشارع، حاجه عن الولاده، حاجه عن البيبي، حاجات زي كده تجيلكم. هنا بقى خلصنا شعر هي، بصوا بقى جميل ازاي يا جدعان، شكله بقى تحفه، اتغير نهائي نهائي نهائي، بقى شكله جميل جدا جدا، وهيبقى مبسوطه. اهم حاجه اللي هي طالعه من الفلوج بتاعنا دوت، من دوت، مبسوطه جدا جدا. كنت عاوزه كمان تعمل ضوافرها هارد جel، قلت لها يا طنط ممكن تعملي هارد جel؟ قالت لها انت لسه صغنونه وضوافرك ضعيفه وكده. على فكره شعر هبه ده لونه الطبيعي، يعني هو لونه كده دهبي بطبيعته كده، ولا صبغت لها، عمري في حياتي ما صبغت لها شعرها ولا بصبغ لحبيبي عشان شعرهم ما يبص، يعني كفايه انا دمرت شعر قبل كده، شعري باظ. فيبقى بصوا يا جدعان بيعمل لها اخر حاجه ايه بقى؟ القصه. هي مبسوطه جدا جدا، بصوا على عينيها كده، طفله برضو بتفرح بالحاجات ديت. خلص لها شعرها، المفروض بعد ما بيخلص الموال ده كله بيعمل ايه بقى؟ بيغسل لها شعرها، فاهمين؟ يعني انا بعد ما خلصت الشعر اتغسل، هيبقى نفس الكلام شعرها اتغسل. بصوا شايفين هبه؟ شايفين هبه عماله تعمل يمين وتعمل شمال؟ حطوا لنا اللايك يا اختي لو كنت وصلت الحته ديت، صلي على رسول الله كده اهوت، والبسي وروحي اعملي حاجتك كده وتدلعي كده وشهيصي نفسك كده وعيشي حياتك كده اهوت. ما تعيشيش اللي انت لا انا اتجوزت خلاص مش هينفع اعمل اي حاجه والكلام ده. زوري منبوحه يا جدعان، اعذرونا. خلص بقى شهر هبه فغسلناه، نسينا نصور واحنا بنغسل، ودلوقتي بيستشوروا عشان يوروكم النتيجه بتاعته. كده خلاص خلص اهوت. بتستخدمي طبعا السيرم اللي هي هتكتبهولك تديهولك يعني، وهتستخدمي طبعا اللي هو الشامبو والبلسم والحاجات اللي هي بتاعه الفيلر او البروتين. هو على فكره الفيلر احلى من البروتين بكتير، البروتين بيدمر الشعر، انا جربته مرتين دمر شعري. فالنوبه قالت لي اعملي فيلر، فاهمين؟ حلو، بتحطي انبوبه كولاجين وبتظبط الدنيا. هي بتقول لي يعني ارحم شويه من البروتين، البروتين صعب جدا، فبتقول الفيلر احسن. وبتقدر بتعمله باين من سن سنتين ونص او 3 لحد يعني كبار. فهبه دلوقتي عندها 9، فانا اول مره اعمل لها. هنشوف بقى بعد كام شهر هيحصل لهبه شعرها يعني هيبوظ. هقول لكم برده كويس، هقول لكم، بس هي بتقول لي الصراحه مش هيحصل له حاجه. فانا مصدقاها عشان شعري بدأ يتحسن شويه على اللي عملته. فانا هنشوف برضو مع هبه، هنشوف هيحصل لها حاجه ولا، بس باذن الله يكون كل حاجه تمام. وتسلم ايديهم برضو على اللي عملوه مع هبه. بشوف شعر هبه ما شاء الله جميل ازاي، ربنا يحفظها يا رب ويسترها عليها يا رب. بيسلك لها بقى شعرها هنا اهوت، بيوروكوا نتيجة شغله، صراحة شغله جميل جدا جدا جدا. سواء هي ولا زوجها شغلهم جميل. هي بتعمل تنظيف بشرة، بتعمل صبغات للشعر، صبغات عندها رخيصة جدا يا جدعان. تخيلوا كانت عاملة لست صبغة شعرها باين احمر ولا نبيتي ولا ايه، كانت بتقول الصبغه ب 200 جنيه. تخيلي في حد دلوقتي بيعمل صبغه ب 200 جنيه؟ انت لو رحت جبت علبه صبغه من الصيدليه هتعدي لك ال 170 جنيه. فهي بتعمل لك صبغه اي لون انت عاوزاه. بتهيألي كانت قالت لها 200 جنيه، سمعتها بتقول لها الصبغه ب 200 جنيه. وبتعمل الخصله، مش هتصدقوا الخصله بكام؟ الخصله بتعملها الواحده ب3 ونص. اظن 3 ونص ده مبلغ سمعته من 4 5 سنين لما كنت بروح الكوافير زمان، كانوا بيقولوا ب 2 جنيه وب3 ونص والكلام دوت. حطوا لنا اللايك يا اختي بقى واشتركوا.